كشفت وثائق بريطانية إن السوفيت هم اللي نصحوا الرئيس المصري الراحل أنور السادات باختيار السادس من أكتوبر عام 1973 لعبور قناة السويس وبدء الهجوم على الجيش الإسرائيلي اللي كان بيحتل سيناء. وكان اختيار هذا اليوم الموافق السبت اللي بيطلق عليه اليهود بالعبرية اسم يوم كيبور أي الغفران العاشر من شهر رمضان. ويعد اختيار هذا اليوم هو أحد عناصر المفاجأة اللي شلت حركة إسرائيل في الأيام الأولى للحرب. وبتكشف الوثائق إن حجم الدعم السوفيتي لمصر وسوريا قبل الحرب وخلالها كان أكبر بكتير مما يعتقد. وبعد شهور قليلة من انتهاء الحرب أجرى حلف شمال الأطلسي الناتو دراسة للحرب بهدف استخلاص الدروس تحسبا لاندلاع أي صراع عسكري مع دول حلف وارسو في ذلك الوقت بقيادة الاتحاد السوفيتي على المسرح الأوروبي. وحسب نتائج الدراسة فإن السوفيت قاموا بدور مؤثر ساعد المخططين المصريين في إنهم ينفذوا بأحكام خطة الخداع اللي جاءت بعد دراسة دقيقة لتجربة الهزيمة أمام إسرائيل في حرب الأيام الستة في يونيو عام 1967 بكل تفاصيلها. وبتقول النتائج اللي اتقدمت لقيادة الناتو في أول مارس عام 1974 واعتبرت أحد وثائق الحلف البالغة السرية. وأظهر التحليل العربي المصحوب بإرشاد من جانب مستشاريهم الروس لحرب يونيو 1967 إنه إذا أراد العرب تحقيق أي نوع من النجاح ضد الإسرائيليين فلا بد أن يضمنوا أن تكون المفاجأة كاملة عن طريق أولا إخفاء نواياهم العدائية عن طريق تهيئة موقف سياسي وعسكري لا يؤدي إلى شن هجوم إسرائيلي استباقي، وثانيا شن هجوم قبل استكمال التعبئة الإسرائيلية. وبتشير معلومات الناتو الاستخبارية في ذلك الوقت إلى أنه خلال دراسة المصريين لحرب يونيو أوصى المستشار الروسي الكبير الجنرال فاسيلوفيتش بفترة يوم كيبور باعتبارها أفضل وقت للهجوم لتحقيق المفاجأة. واستندت نصيحة الجنرال الروسي إلى أنه في هذا اليوم تتوقف الحياة بشكل شبه تام وفقا للتعاليم اليهودية المتبعة، ولأن في اليوم ده بيكون سكان إسرائيل في المنزل بيتأملوا وبيصوموا وبتظل أجهزة المذياع مغلقة. وقالت نتائج دراسة الناتو إنه باختيار الثانية بعد ظهر يوم كيبور ساعة الهجوم زاد عنصر المفاجأة أكتر، وده اللي حدث بالفعل لأن المفاجأة أربكت إسرائيل اللي لم تستطيع انتزاع المبادرة على الجبهة الجنوبية المصرية إلا يوم 15 أكتوبر أي بعد 9 أيام من بدء العمليات وفق معلومات الناتو. واللي أثار اهتمام خبراء الناتو هو احتمال أن الاتحاد السوفيتي يكون على علم أكتر بكتير مما كان يظن بخطط السادات في مرحلة مبكرة، وده اللي جعل السوفيت حسب دراسة الحلف يستحقون قدرا أكبر من الاعتراف بفضلهم. وكشفت الدراسة أن أقمار الاستخبارات السوفيتية الاصطناعية تطلق عادة بمعدل 2 أو 3 مرات كل شهر، ولكن في الأيام 17 بداية من يوم 3 أكتوبر أطلقت 7 أقمار لتغطية الشرق الأوسط، ووضع القمر الأول في المدار قبل الهجوم ب3 أيام. وكانت الولايات المتحدة قد استخدمت أقمارها الاصطناعية كما كشف لاحقا وزير الخارجية الأمريكي إنذاك هنري كيسنجر في إرشاد الإسرائيليين إلى واجهة الضربات المصرية الرئيسية وخريطة انتشار دفاعات صواريخ سام، وهي صواريخ سطح جو، والأهم نقطة الضعف في المسافة بين الجيشين الثاني والثالث اللي اخترقها الإسرائيليون في النهاية وعبروا القناة إلى الأراضي المصرية. وبتكشف دراسة الناتو عن أن الأقمار الصناعية السوفيتية مكنت العرب قبل العمليات القتالية من التأكد من الترتيبات الإسرائيلية في سيناء. ولخص التحليل الاستخباراتي لهذه المعلومات إلى أن التخطيط والاستعداد اللازمين لإطلاق الأقمار الصناعية ولتنظيم الجسر الجوي لنقل عائلات الروس وبعض المستشارين من مصر وسوريا يشير حتى إلى علم مسبق قبلها بوقت أطول. وفي يوم الجمعة 12 من أكتوبر الأول أي بعد 6 أيام من الحرب وفشل الجيش الإسرائيلي في الحفاظ على مواقعه في مواجهة الجيوش العربية، بدأت الولايات المتحدة جسرا جويا غير مسبوق في تاريخها لنقل أسلحة متطورة إلى إسرائيل، بينما كان القتال مستمر لتجنب ما وصفه كيسنجر بالكارثة. وتضمنت دراسة الناتو تحليل استخباراتي لتوقيتات وأشكال الدعم الأمريكي لإسرائيل والسوفيتي لمصر وسوريا. وتكشف أيضا أن حجم الدعم السوفيتي للعرب أكبر وأهم بكتير من المعروف عنه في الحرب
اللي فتح السادات بعدها ب4 سنين أبواب التسوية بين العرب وإسرائيل بزيارته التاريخية للقدس في نوفمبر عام 1977. وكان الرئيس السادات قرر يوم 17 يوليو عام 1972 إنهاء مهمة الخبراء العسكريين السوفيت في مصر، واللي كان سبقه في ده عبد الناصر اللي جابهم للمساعدة في إعادة بناء القوات المسلحة المصرية بعد الهزيمة في حرب 67 أمام إسرائيل. وأبلغ السادات كما تقول وسائل بريطانية بأنه جاد في إعادة النظر في علاقته مع الاتحاد السوفيتي، وقد أجرى خبراء الناتو مقارنة بين الدعمين الأمريكي والسوفيتي لطرفي الصراع، وده اللي بيكشف حقيقة دعم موسكو للعرب رغم موقف السادات المعلن. وفيما يتعلق بدعم الولايات المتحدة اللي نقل جوا إلى الجيش الإسرائيلي، فإن الجيش الأمريكي نفذ 570 مهمة عسكرية على مدار 13,000 ساعة طيران، وحملت 22,000 طن من الأسلحة المتطورة إلى إسرائيل. وأشارت معلومات الناتو إلى أن طائرات السلاح الجوي الأمريكي بدأت ممارسة دورها من يوم 16 أكتوبر، حاملة ما يصل إلى 1000 طن في اليوم، قاطعة مسافة 10,400 كيلومتر عبر المحيط الأطلنطي من أوروبا الغربية. وأضافت تمتلك الولايات المتحدة طائرات نقل بحمولة أكبر من حمولة الطائرات السوفيتية، وكان باستطاعتها حمل معدات أتقل بكتير بما فيها دبابات M60 ومدافع 175 ملم و155 ملم. غير أن فائد المعدات في الصراع المحلي في حرب أكتوبر تجاوز بكتير توقعات الولايات المتحدة، وأرسلت أيضا 92 طائرة سكاي هوك وفانتوم إلى إسرائيل. وشملت قائمة الإمدادات التعويضية الأمريكية لإسرائيل أيضا ذخيرة M175 صواريخ تاو المضادة للدروع وطائرات سوبر هوك كاملة التجهيز وأسلحة موجهة تلفزيونيا مافريك ومعدات حرب إلكترونية وقنابل ذكية. ورغم أن الولايات المتحدة استخدمت البحر لنقل بعض معدات الدعم لإسرائيل، فإن الجغرافيا حالت دون أن يكون لهذا الدعم تأثير كبير وفق وثيقة الناتو. وقالت دراسة الناتو على خلاف الروابط عبر البحر بين الاتحاد السوفيتي والعرب، كانت خطوط الإمداد البحري بين الولايات المتحدة وإسرائيل طويلة، وبتستغرق الرحلة البحرية الواحدة 10 أيام. ولذا فإن إعادة الدعم البحري من ساحل الولايات المتحدة الشرقي ومن بريمير هافن الساحلية في ألمانيا لم يكن له التأثير على المعركة قبل وقف إطلاق النار الثاني يوم 24 أكتوبر عام 1973. وفي المقابل بدأ الاتحاد السوفيتي دعمه العسكري لمصر وسوريا حتى قبل شن الحرب. وبتقول تلك المعلومات إنه بداية من مساء يوم 11 أكتوبر وصلت سفن الشحن السوفيتية بمواد حربية من مدينة أوديسا في أوكرانيا إلى ميناء اللاذقية السوري بعد اندلاع الحرب ب5 أيام. ولخص خبراء الناتو من هذا إلى أن السوفيت كانوا على علم مسبق بموعد الحرب، وده اللي أتاح لهم الفرصة لإعداد الدعم العسكري للعرب عن طريق البحر. وقال الخبراء إنه لو أخذ في الاعتبار أن هذه السفن السوفيتية بتحتاج إلى 4 أيام للقيام برحلة من أوديسا إلى اللاذقية، وإنه يجب أن تحمل السفن قبل هذا، فإن النتيجة هي أن السوفيت بدأوا عملية التحميل في أوديسا مع اندلاع الحرب إن لم يكن قبلها. وأضافوا إجمالا وصل حوالي 50 سفينة شحن في موانئ اللاذقية وطرطوس والأسكندرية في الفترة من 10 أكتوبر إلى 21 أكتوبر بحمولات من الذخيرة والمواد الحربية. ولم يكن الدعم السوفيتي عن طريق الجو باستخدام الطائرات العسكرية والمدنية أقل من الدعم عن طريق البحر. فقالت دراسة الناتو إنه بين يوم 6 و21 من شهر أكتوبر عام 1973 هبطت 296 طائرة في مصر تحمل أسلحة ومعدات، و244 طائرة انتينوف 12 تحمل كل واحدة 12 طن، و40 طائرة انتينوف 44 كل منها يحمل ما بين 60 إلى 70 طن. ولمدة شهر بقى جسر جوي بين الاتحاد السوفيتي وسوريا نفذت خلاله قرابة 900 رحلة، ووصلت ذروتها يوم 17 أكتوبر بعدد رحلات بلغ أقصى 1000 رحلة. ووفق حسابات الناتو فإنه بهذا يكون الاتحاد السوفيتي قد نقل جوا ما بين 800 إلى 1000 طن يوميا.
عبر يوغوسلافيا ومن البحر الأسود فوق تركيا. وفيما يتعلق بالمعدات المنقولة فإنها شملت الذخيرة وقطع الغيار ومعدات لوحدات كاملة من المجر وتشيكوسلوفاكيا، بل وحتى وحدات من الجيش السوفيتي من وسط أوروبا إلى مسرح الشرق الأوسط، مثل وحدات صواريخ سام ومواقع رادار. وبيشير تقييم استخبارات الناتو إلى أنه في خريف عام 1973 كان عدد العمليات الجوية اللي نفذتها مجموعة القوات السوفيتية المتمركزة في ألمانيا الشرقية التي كانت معروفة باسم GSFG لإمداد العرب بالدعم العسكري، وكان غير مسبوق في تاريخها. واستخلصت الاستخبارات ما وصفته بدروس استراتيجية رئيسية من دراستها لحرب أكتوبر 73. وقالت نتائج الدراسة إن هذه الدروس تتعلق بشكل عام بالمراحل الافتتاحية للحرب. واعتبرت الدراسة إن خطة الخداع اللي طبقتها القيادة المصرية كانت دقيقة وحققت أهدافها الرئيسية، وأرجعت هذا الإنجاز إلى الحفاظ على مستوى التكتم على الخطة. وقالت إن قيمة المفاجأة ظهرت مرة أخرى بوضوح واتحققت باستخدام خطة خداع مفصلة مدروسة، والتأمين الصارم كان ضروري بما يضمن السرية وشرط النجاح خطة من هذا النوع. وذكرت الدراسة الاستخباراتية التقصير الاستخباراتي الإسرائيلي مثالا آخر على نجاح الخطة المصرية، الأمر اللي كان له تأثير على ميدان الحرب. وقالت إنه يبدو أن التغطية الاستخباراتية الإسرائيلية للجبهتين السياسية والعسكرية كانت ضعيفة، وده اللي سمح للقادة المحليين بمنح أجازة يوم كيبور لوحدات الخطوط الأمامية، غير أن الدراسة نفسها أكدت تمكن الإسرائيليين من تصحيح الميزان جزئيا. وأرجعت هذا إلى عاملين، أولهما إن الاستراتيجية المصرية أبطلت نجاحاتها الأولية، وثانيهما هو عدم قدرة السوريين على استغلال نجاحاتهم. وألقت أيضا الضوء على السرعة اللي استكملت بها إسرائيل عملية التعبئة العامة، وضربت مثال على تلك السرعة بمحامي يهودي كان بيتفاوض على إبرام عقد في جنيف الساعة 4:30 مساء، وكان في دباباته في مرتفعات الجولان الساعة 11:30 في الليلة نفسها. وكشفت عن أن تعدد القوات العربية المشاركة في الحرب كان له أثر سلبي على المكاسب اللي حققتها القوات المصرية والسورية في أيام القتال الأولى. وقالت معلومات الناتو أن مستوى التعاون والتنسيق بين القوات العربية كان متدنيا، وانتهت إلى أن الحقيقة الواضحة عن أن الجانب العربي كان لديه العديد من الوحدات الوطنية قد سلط الضوء على الحاجة إلى تعاون جيد، غير أن هذا كان مفتقدا بشكل واضح. وهناك أمثلة عديدة لذلك، مثل تعرض مئات الأردنيين للهجوم من جانب الطائرات السورية، وعدم إبلاغ القوات البرية العراقية وقوات الجنسيات الأخرى المصريين على جبهة القناة بالتقارير عما يحدث في الميدان بشكل كافي. ولهنا بنكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. أشوفكم في حلقة جاية، وندعوكم للاشتراك في قناتكم ماذا بعد.